دونك نكملو. هنا اشنو عندنا؟ كيقول لك l'examen des modèles moléculaires permet de voir les formes, les distances interatomiques يعني les liaisons d'hydrogène, les encombrements stériques, les possibilités d'isomérie. دونك هادشي كامل هو اللي غادي نشوفو في كاع هادوك لي ديابوزيتيف اللي غادي ندير من بعد. دونك هادشي هاد لي موديل موليكولير اللي كتشوفوا هنايا غادي يخليونا نشوفوا لا فورم، لي ديستانس انترموليكولير انتراتوميك باردون يعني لي ليزون اللي كاينين ما بين لي اتوم هي لا ديستانس انتراتوميك، لي زونكومبرومون ستيريك غادي نشوفوهم مازال، لي بوسيبيليتي ديزوميري يعني كل موليكول عندها واحد ليزومير ديالها، هادشي هي اللي كتسميها لي بوسيبيليتي ديزوميري. هادشي كامل غادي نشوفوه. Donc, représentation des molécules. La formule brute, développée ou semi-développée, sont insuffisantes pour décrire la réalité de la géométrie de la molécule. يعني كيقول لك بلي كاع هادوك لي فورمول اللي شفتي قبل لا فورمول بروت، لا فورمول ديفلوبي ولا سيمي ديفلوبي sont insuffisantes يعني هما ما غاديينش يوصلونا لا رياليتي ديال لا جيومتري دو موليكول. هادوك فورمول بروت ديفلوبي و سيمي ديفلوبي راه كنت وريتهم لكم الا كنت عاقله مزيان في لا فيديو الثانيه في هاد في الشابيتر الاول. دونك لا ستيريوشيمي et l'étude des molécules organiques dans l'espace. يعني لا ستيريوشيمي هي واحد الدراسه ديال لي موليكول اورغانيك المركبات العضويه في l'espace. اول ريبريزونطاسيون غادي نشوفو هي لا ريبريزونطاسيون بروجيكتيف. هي اسهل ريبريزونطاسيون. شنو كتقول لك؟ لا موليكول est observée sous l'angle favorable ou dessinateur. يعني فاش كتكون عندك لا موليكول تقدر انت تعطينا لا فورمول لا ريبريزونطاسيون بروجيكتيف ديالها على حساب كيف ما بغيتي، على حساب من الى اونغل شفتيها. يعني ها هي اللي كيقول لك لا موليكول est observée sous l'angle favorable ou dessinateur. يعني انت هو هذاك لو ديسيناتور غادي تعطينا هذيك لا فورمول، غادي تعطينا لا ريبريزونطاسيون بروجيكتيف ديال هذيك لا موليكول على حساب اش من اونغل شفتيها. يعني تقدر تشوفها من هاد لونغل هادي اللي هنا اللي كاينه ما بين هاد لي دو اش، تقدر تشوفها من الفوق، تقدر تشوفها من التحت، تقدر تشوفها من هنا من هنا من هنا على حساب نتا ومنين بغيتي تشوفها نتا وخاطرك نتا واشنو باغي دير. يعني هنا ما كيفرضوش عليك منين تشوف منين اش من اونغل تشوف لينا هذيك لا موليكول، انت اللي كتشوفها. دونك هادي عندك ان كربون وعندك 4 هيدروجين يعني ان CH4. دونك هاد لو ديسيناتور هذا اللي هنا منين شاف لا موليكول شافها من هاد الجهه هادي، شافها من هنا يعني شافها من هاد لونغل هادي اللي كاينه هنايا. راه الا كنتو كتشوفوا الكورسور راه شافها من هنا. دونك هادي راه هي هادي. عندك لو بلان شنو دار؟ هاد الكربون هذا راه كاين في لو بلان، هو اللي كاين هنا، هو هاد النقطه هذه اللي هنايا اللي خارجين منها هاد لي ليزون هادو. دونك هنا هذا اون داروا بحال هكا حيت شافها من هنا. يعني شنو كيبان ليه قدامه؟ هو هذا وهذا راه كيبان ليه دون لو بلان، وهذا الشيء اللي خارج منه حيت كيشوف فيه، هو كيشوف فيه. دونك هاد الهيدروجين اللي هنا اون افون يعني قدام هذاك لو ديسيناتور، قدامك. هذاك الشيء علاش دار ليه هذا الخط هذا اللي كيكون عامر، كتشوفوا بحال هكا بحال شي مثلث عامر. هاد الهيدروجين اللي اللور اون اريير. هذاك الشيء علاش كنديروا هاد لي تري هادو بحال هكا، كنديروهم مباعدين في شريطات صغيورين مباعدين على بعضياتهم. دونك هذا حيت كيشوف فيه يعني راه دون لو بلان، داكشي علاش كنديروا ليه لي ليزون عادي بحال هكا. هاد الهيدروجين هذا راه اون افون، داكشي علاش درنا ليه هاد المثلث اللي عامر. الهيدروجين اللي هنا راه اون اريير، كاين مورا هذيك لونغل فين شفنا حنايا لا موليكول. هذاكشي علاش كنديروا دي تري شريطات صغيورين اللي كيكونوا مبعدين على بعضياتهم. دونك هذا اشنو؟ هذا هو ليتيل على حساب هو كيفاش شافوا. حنا راه قلنا ليتيل اللي كاين اللي شفناه في قبل، لا ليتان هو هذا هو ليتان. دونك هو هنايا ها كيفاش دار ليه، هو هذا ياك
على حساب قلنا هو منين شافو. هنايا راه نفس الحاجه، راه شافو بنفس الطريقه هوايا. المهم هادشي كامل بلا ما تدخلوا راه غادي نشوفوه اون ديتاي في لي فيديو اللي غادي يجيو ان شاء الله، في لي زيكزامبل وفي كل شيء غادي نقاد لكم بديه، يعني غادي نكتب بديه باش تشوفوا مزيان كيفاش كنديروا كل شيء. دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون بروجيكتيف ديال ليتان. علاش قلنا ليتان؟ حيت فيه دو كربون، هاد النقطه هذه اللي هنا وهاد النقطه هذه اللي هنا راه ان كربون. دونك هاد الكربون 1 و كربون 2، يعني كاينين عندنا دو كربون. لو بريفيكس كيمشي لنا مع دو كربون هو ات، حيت عندنا غير لي سامبل ليزون كنقولوا لي ايتان. هذا ان سيكلوبروبان. علاش بروب؟ حيت عندنا 3 كربون، ها كربون 1 كربون 2 كربون 3، وحيت هذا ان سيكل كنسميوه لو سيكلوبروبان. علاش درنا فيه غير ان وما درناش ان وما درناش ان؟ حيت عندنا غير لي سامبل ليزون. هذا عندنا الميثيل، عندنا دو ميثيل وعندنا سيكلوبروبان. دونك هنا اشنو كدير؟ شنو كتبان لك هنا 6 وهنا ترانس. علاش 6 علاش ترانس؟ 6 اشنو كتقول لك؟ الا كانوا هاد لو جروب هذا هنا وهاد لو جروب هذا هنا، يعني هادوك اللي بغينا نقولوا لو بلو فولومينو، يعني هادوك لي جروب اللي كبار بزاف كاينين دو ميم كوتي كنسميوه 6. الا كانوا في دو كوتي ديفيرون كنسميوه ترانس. 6 حيت عندنا ميثيل، يعني الميثيل كبر من الهيدروجين، وهاد الميثيل اللي هنا راه كبر من الهيدروجين. داكشي علاش كنسميوه 6 حيت كاينين دو ميم كوتي. هنا اشنو عندنا الميثيل، اون اريير وعندنا الهيدروجين اون افون. وفي هذا الكربون هذا عنده الهيدروجين اون اريير والميثيل اون افون، يعني هنا عندنا لا كونفورماسيون ترانس. نرجعوا لهنا، هنا عندنا الميثيل اون اريير هيدروجين اون افون، ميثيل اون اريير هيدروجين اون افون، يعني لا كونفورماسيون 6. هنا عندنا لا ريبريزونطاسيون بيرسبكتيف. شنو كتقول لك؟ تري utilisé dans le cas des cycles، يعني هاد بيرسبكتيف كنديروها في لي سيكل، اغلبيتها كنخدموا بها في لي سيكل. دونك هذا سي ان سيكلو بوتان. Donc la représentation perspective très utilisée dans le cas des cycles. Donc هذا c'est un cyclobutane. علاش بوتان؟ علاش سيكل؟ راه باينه راه c'est un cycle، راه مسدود ماشي شين لينيير. هادي علاش قلنا ليه بوت؟ حيت عندنا 4 كربون، premier كربون، le deuxième كربون، le troisième كربون et le quatrième كربون. علاش درنا فيه ان؟ حيت عندنا que les simples liaisons. هذا c'est un cyclohexane. 1 carbone 1 C1 C2 C3 C4 C5 et C6. عنده 6 كربون. هنا اشنو عندنا؟ هذه هي لا ريبريزونطاسيون بيرسبكتيف ديال لي تان. هذه هي لا ريبريزونطاسيون بيرسبكتيف. دونك هنا اشنو؟ ما كتبقاش تبين ليه شكون لي اون افون شكون لي اون اريير، كدير كلشي كديرو بهاد لي تري هادو عادي. هذه هي لا ريبريزونطاسيون بيرسبكتيف، ما كديرش فيها هذيك لا ليزون اللي غادي تبين لك باللي مثلا هاد الهيدروجين هذا اون افون ولا هاد الهيدروجين هذا اون اريير. دونك هنا اشنو قال لك؟ افون اريير. شنو كتعني افون؟ كتعني بلي هاد الكربون هذا اللي هنا كاين في القدام ديال البلان، كاين في القدام انت كتشوف فيه، وهاد الكربون هذا اللي هنا اللي كيهز لينا 3 ديال لي هيدروجين كاين اللور. يعني هو هنايا لو ديسيناتور هنا شاف هاد لا موليكول هادي من هنا، هاد الكربون هذا كيبان ليه هنا، كيبان ليه القدام. دونك ندوزو لا troisième ريبريزونطاسيون، هي لا ريبريزونطاسيون دو نيومن. شنو كيقول لك هنا؟ très utile pour la représentation des conformations. يعني هاد لا ريبريزونطاسيون ديال نيومن كنخدموا بها بزاف باش نلقاو لي كونفورماسيون او لي كونفورمير ديال واحد لا موليكول اللي غادي يوصلونا الستاد لو بلو ستابل ديال واحد لا موليكول. نقدروا نلقاوه لو بلو ستابل، نقدروا نلقاوه ماشي هو لو ستابل ديال واحد لا موليكول. المهم على حساب اشنو عندك. هنا عندك هاد لا موليكول هادي، لو ديسيناتور في هاد لو كا هادي شاف هاد لا موليكول من هاد لونغ، يعني لونغ اللي كاين ما بين هاد الهيدروجين اللي هنا اللي اون اريير والهيدروجين اللي اون افون. شنو قلنا؟ اون اريير كنلقاو شريطات، اون افون اللي القدام
كنلقاو بحال واحد لو تريونغل اللي كيكون عامر، كيكون غامق. دونك لو ديسيناتور شاف لا موليكول من هنا، يعني هاد الكربون 2 هذا علاش حنا درنا 2 حيت هاد الكربون هذا اللي هنا سميناه كربون 2، يعني لو كربون 2 هو اللي غادي يكون القدام، ولو كربون 3 غادي يكون اللور. كربون 2 غادي يكون القدام، كربون 3 غادي يكون اللور. شنو هي اول حاجه كدير باش تعطينا لا ريبريزونطاسيون ديال نيومن؟ كدير ان سيركل وكدير وسط منه واحد النقطه، هذيك النقطه اللي كدير الوسط راه هي اللي كيكون فيها لو كربون 2، حيت غادي يكون القدام، حيت الكربون 2 هو اللي كاين القدام، هو اللي منه شفنا لا موليكول. دونك هذيك النقطه اللي كدير وسط هذاك لو سيركل عندها علاقه بالكربون 2 ياك. دونك الكربون 2 و لو سيركل هو اللي كتسميه كربون 3. كيف ما كتشوفوا حنايا هنا في هذا لو بوين هادي درنا كربون 2، درنا لا نيميروطاسيون 2، وفي الداخل درنا لا نيميرو في لو سيركل درنا لا نيميروطاسيون 3. دونك هنا اشنو عندك؟ هذاك اللي كيكون اون اريير كيكون هنا في الغوش، وهذاك اللي اون افون كاين ادروات. l'hydrogène en arrière كاين في الغوش، l'hydrogène en avant كاين ادروات. هذا اللي داير بحال هكا سي اش 3 الا شفتو هنا راه طالع، هذاك الشيء علاش طلعناه حتى حنايا هنايا، وحيت كلهم ابارتيان او ميم كربون هذاك الشيء علاش كلهم خرجنا لهم لي ليزون ديالهم من النقطه. دونك هذا طالع الفوق، ها هو بدا من هاد النقطه هذه اللي هنا ديال كربون 2 طلع. هذا اللي اون اريير خاصو يكون اغوش ديال الكربون، ها هو ها هو، وهذا اللي خاصو يكون اون افون ها هو. كلهم خرجوا من النقطه ديال كربون 2. علاش؟ حيت كلهم كينتميو للكربون 2. من بعد اشنو؟ احنا سالينا من كربون 2، شنو خصنا نديرو؟ خصنا نمشيو لكربون 3. كربون 3 اشنو عندنا فيه ان سي اش 3 اللي كيمشي لينا لتحت، هابط لتحت، وعندنا دو اتوم ديال الهيدروجين، وحده اون اريير وحده اون افون. دونك اشنو قلنا؟ هذيك لي اون اريير غنديروها هنا في الغوش، وهذيك لي اون افون غنديروها ادروات، و سي اش 3 غادي يكون هابط لتحت، ولكن كلهم ابارتيان لكربون 3. هذاك الشيء علاش كلهم خارجين من لو سيركل الى لاحظتو مزيان. دونك هنا اشنو اللعبه؟ انك تفهم هذا الشيء هذا خاصك تخيل لا موليكول كيف ما عطاوها لك، خاصك انت تخيلها، خاص تكون عندك واحد المخيله الا بغيتي توصل لهداك الشيء اللي انت باغيه، وإلا بغيتي تعطي كل ريبريزونطاسيون تعطيها حقها. دونك هنا خاصك تخيل هاد لا موليكول هادي، وخاصك تخيل لو ديسيناتور منين شافها باش تقدر تعطيها لا ريبريزونطاسيون ديال نيومن. خاصك تكون دقيق مزيان في هادشي هذا باش تقدر توصل لداكشي اللي بغيتي وتقدر تنجح في هادشي. دونك هنا اشنو عندنا واحد لا موليكول جديده. اشنو فيها؟ في هذا الكربون هذا لاصق فيه ان اكسجين، لاصق فيه ان هيدروجين، والكربون اللوراني فيه 3 هيدروجين. دونك لو ديسيناتور ها هو وراك لونغل منين شافها، هي هذه اللي هنا، يعني هو شاف الكربون 1، يعني الكربون اللي عنده لا نيميروطاسيون 1 هو اللي شاف فيه هو. يعني غادي نديرو بنفس الطريقه، غنديرو ان سيركل ولو سونتر ديال هذاك لو سيركل غادي يكون فيه الكربون 1. يعني اول حاجه غادي نديرو غنرسمو ان سيركل، غنديرو فيه واحد البوين في السونتر ديالو، وهذيك البوين هي اللي غادي تكون عندها الكربون الاول، يعني الكربون منين كيشوف لو ديسيناتور. دونك هنا سيركل بوين كربون 1. هذا الكربون هذا خرج منه واحد الهيدروجين واحد الاكسجين اللي غادي لاغوش ديالي اولا لاغوش ديال الديسيناتور. ها هي اكسجين غادي للغوش، واحد الهيدروجين غادي لادروات، ها هي ان هيدروجين غادي لادروات. مزيان، احنا سالينا من كربون 1. كربون 2 قلنا هو اللي كاين مورا الكربون 1، يعني هو اللي غادي يكون في لو سيركل. يعني اي حاجه كتنتمي للكربون 2 غادي نخرجوها من لو سيركل، ما غاديش نخرجوها من البوين ديال كربون 1. كيف ما كتشوفوا هنايا خرجناها من لو سيركل،
ما خرجناهاش من البوين ديال كربون 1. خاصكم تركزوا مزيان في هذا الشيء هذا، اي حاجه درتوها ركزوا فيها مزيان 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 باش ما تغلطوش. دونك هذاك الشيء اللي كينتمي للكربون 1 خرجناه منه، وهذاك الشيء اللي كينتمي للكربون 2 ها هو خرجناه منه. ها هو عندنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا، وحده طالعه الفوق وحده خارجه من هنا وحده خارجه من هنا، وحده من لاغوش وحده من لا دغوات. دونك هنا اشنو عندنا لا ريبريزونطاسيون دو فيشير. شنو هنا عندك دي زيتاب باش تقاد لينا لا ريبريزونطاسيون دو فيشير. شنو كيقول لك؟ اول حاجه on part de la représentation projective dans laquelle la chaîne principale est représentée par les liaisons dans le plan. اشنو باش تقاد لينا لا ريبريزونطاسيون دو فيشير خاص ضروري تكون عندك لا ريبريزونطاسيون بروجيكتيف ديال هذيك لا موليكول et dans laquelle la chaîne principale est représentée par les liaisons dans le plan. يعني لا chaîne principale ديالك اللي خاص يتحققوا فيها كاع هذوك الشروط اللي درنا في الشابيتر الاول خاصها تكون dans le plan. les liaisons ديالها كاملين ولا chaîne principale كامله تكون dans le plan. يعني ما يكون حتى شي حاجه من هذيك لا chaîne principale تكون en arrière ولا تكون en avant، خاصها تكون كامله dans le plan. تاني حاجه on regarde la molécule sous l'angle formé par la liaison en avant et la liaison en arrière. يعني la molécule كتشوفوها من l'angle formé فواحد la liaison غادي تكون en arrière وواحد la liaison غتكون en avant. يعني liaison en arrière liaison en avant. l'angle ملي غادي نشوفو خاص تكون فورمي، يعني هذيك لونغ خاص تكون كتكون او تتكون بين واحد لا ليزون، واحد الرابطه اللي كتكون من وراء لو بلان وواحد الرابطه اللي كتكون قدام لو بلان. شنو هي لا troisième règle؟ اشنو كتقول؟ on projette la molécule de façon à avoir la chaîne principale en verticale et dirigée vers l'arrière du plan. يعني هذيك on projette يعني كتحط هذيك لا molécule de façon à avoir la chaîne principale en verticale et dirigée vers l'arrière. يعني لا chaîne principale خاصها تكون فيرتيكال، خاصها تكون قاده. هاي كيف ما كتشوفوا فيرتيكال، ها هي كامله فيرتيكال، ها هي فيرتيكال، هي هذه اللينه ياك. اي ديريجي فيغ لاريير يعني خاصها تكون لداخل، ديريجي فيغ لاريير du plan. les autres liaisons seront horizontales dirigées vers l'avant du plan. يعني la chaîne principale ها هي خاصها تكون فيرتيكال، ها هي كيف ما كنشوفوا فيرتيكال، ها هي لا شين برينسيبال ديالنا كامله فيرتيكال. شنو كيقول لك؟ خاصها تكون اون اريير دو بلان فيغ لاريير دو بلان. ها هي الا شفتوا هادي وهادي شنو قلنا قبيله؟ هاد لي تري اللي كيكونوا مبعدين، الشريطات اللي كيكونوا مبعدين كيبينوا لينا باللي هاديك مثلا هاديك لاطوم راها كاينه اون اريير دو بلان، وهادي اللي عامره راها كاينه اون افون. دونك لا شين برينسيبال قال لك باللي خاصها تكون فيرتيكال وديريجي فيغ لاريير دو بلان، هي هذه، ها هي فيرتيكال وديريجي فيغ لاريير دو بلان. et les autres liaisons seront en horizontale dirigées vers l'avant du plan. ها هما horizontal افقيين وديريجي فيغ لافون. هذا اللي داير بحال شي تريونغل عامر راه كيبين لينا باللي هذيك لاطون كاينه اون افون دو بلان، كاينه في القدام ديال البلان. ها هي هادو بجوجهم horizontal يعني افقيين و كيشوفوا لينا في لو بلان اون افون دو بلان، كاينين في القدام ديال لو بلان. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد التروازيام ريغل. انا نعاودها مره اخرى. اشنو كيقول لك؟ كيقول لك لا شين برينسيبال خاصها تكون فيرتيكال، خاصها تكون عموديه وتكون كامله في لاريير دو بلان، تكون في اللور ديال لو بلان. ها هي لا شين برينسيبال، ها هي كامله فيرتيكال عموديه وكاينه في لاريير ديال لو بلان. شنو كيقول لك عاوتاني؟ les autres liaisons seront en horizontale dirigées vers l'avant du plan. يعني كلهم خصهم يكونوا افقيين، هذوك لي ليزون اللي بقاو خصهم يكونوا افقيين وديريجي vers l'avant du plan، يعني كلهم كاينين في القدام ديال لو بلان. ها حنا حققنا لا troisième règle. دونك هنا اشنو عندنا؟ ها هو ليكزامبل اللي عندنا CH3 CHCl CHO.
ها هي لا ريبريزونطاسيون بروجيكتيف ديال هاد لا موليكول هادي. دونك هذا سي ان اكزامبل. ها هي لا ريبريزونطاسيون بروجيكتيف. شنو عندنا هنا؟ لا شين برينسيبال اللي هي هادي راها كاينه دون لو بلان. ايه ها هي دون لو بلان، ولكن ما محققش لينا فيها الشرط، ماشي اون فيرتيكال وماشي اون اريير دو بلان. هذاك الشيء علاش درنا لها لا ريبريزونطاسيون ديال كرام. كيف ما كتشوفوا هذه كنسميوها لا ريبريزونطاسيون دو كرام، يعني غادي نشدو هذه وغنحققوا فيها هاد لا ريغل هذه الثالثه. اشنو كيقول لك؟ لا شين برينسيبال خاصها تكون اون فيرتيكال. وواحد الحاجه اخرى خاصكم تعرفوها، باللي هذاك لو بروميير كربون اللي كتكون فيه لا فونكسيون، مثلا لا فونكسيون برينسيبال كيكون هو اللي اون او، كتكون عنده لا نيميروطاسيون 1. دونك هذاك الشيء علاش حنا درنا ليه 1 وهو اللي كاين اون او. دونك ها هي لا شين برينسيبال. شنو كيقول لك الريغل 3؟ خاصها تكون فيرتيكال عموديه وديريجي فيغ لاريير. ها هي عموديه dirigée vers l'arrière. Et les autres liaisons seront en horizontale dirigées vers l'avant du plan. ها هما horizontal أفقيين dirigées vers l'avant. ها هي l'avant ها هي l'avant. وهنا كنديرو لا ريبريزونطاسيون ديال فيشير. دونك في لا ريبريزونطاسيون دو فيشير ما كنبقاوش نبينو هادوك هادي وهادي وهادي وهادي، كدير غير خطوط عاديين كتبين لي بلي ها هي لا شين برينسيبال راها اون فيرتيكال، ها هي، و الكربون اللي كيهز لينا لا فونكسيون برينسيبال كاين اون هو وهو اللي عنده لا نيميروطاسيون 1. و لي زوتر اتوم كاينين اون هوريزونتال، ها هما افقيين، وفيهم لي زوتر ليزون كاينين اون هوريزونتال وفيهم لي زاتوم ديالهم. دونك لا فيديو ديالنا غادي نساليها هنايا حيت طولت عليكم بزاف. المهم كنتمنى انني نكون وصلت لكم ليدي وتكونوا فهمتوا ولو غير بالقليل. وإلا فهمتوا ما تنساوش تبارطاجيو لي فيديو وتابوناو عندي في لاشين، ولي كومونتير ديالكم مرحبا بهم. الا كنتو فهمتوا شي حاجه قولوها لي في لي كومونتير، ولا دوزو عندي في الباج ديالي في انستغرام نشرحها لكم، ما كاين حتى شي مشكل. نتلاقاو في نوفيل فيديو باش نكملوا هذا الشابيتر. هذا راه ماشي شي حاجه صعيبه، راه غيركم اون انتروداكسيون على هذاك الشيء اللي غادي نديرو في الشابيتر اللي جاي، هو اللي غادي يكون ديطايي ان شاء الله، وغادي نفهموا فيه مزيان مع دي زيكزامبل وكلشي ان شاء الله. نتلاقاو في نوفيل فيديو.